ولي على طولي. زهر اللوز وقرب يستوي الجانرك. اخ عالكستنة اخ. وحوحواني برداني يا ابو العيون لا تشلحوا، شالح لحاله هالدراين. توبلس وحياة عظام خالتي توبلس، لو بيسافر على الحسكة زراعي ما بيصير له شيء. راحوا الغوالي يا دنيا يا سمراني، خايف من بعد الهجرة تروح وتنساني. يسعد لي صباحه كل ما رف جناحه. اهلا، بلاقي معك تشعيلة لهالمقطوع؟ نعم. ضيعنا قداحة الدب والذهب اللي اشتريناها من سوق الصاغة، بقى بنوبك ثواب إذا شعلتي لهالمقطوع. ما معي. ليكي ليكي ليكي، شو حكينا معك لحتى تنزعجي؟ كل اللي طلبناه منك تشعيلة، بدها كل هالمقرفة هي؟ قداحة ما معي، ولو سمحت لا بقى توقف حدي. أول باشتان إذا مالك دارسة فلسفة هي مو مشكلتي، لأنه أنا واقف مقابلك مو جنبك. هلا عني ولو؟ ليكي ليكي ليكي، إذا طبلنا لك على نغمة ما بتحبيها نحن بنعتذر، أنا آسف لأني ما كانش غصب عني، قلبي عم يقول لي تاسع ما معك، لهيك انزعجتي من كلمة فلسفة، انزعجت. يعني بدك تزوق على حالك ولا لا؟ أقسم بالله بلم عليك العالم. ها؟ هلا خدعتك بالله، إذا أنت رسبتي أنا شو إلي علاقة؟ شو أنا اللي حطيت الأسئلة ولا أنا اللي حطيت الأسئلة؟ ولا ليكون أنا اللي حطيت الأسئلة؟ لكن إلا من هون، لكن إلا تضرب واغلظك. ليكي ليكي ليكي، عمي لسه كل ما واحد فشل بتطلع اخلاقه علينا وبيضوج. روح يلا يا صف عمرك يا حياة او يا دنيا او يا عبير او يا سهام او يا شهرزاد او يا شهريار. مسرور بشوفتك يا لك. وينه هاد لهلا؟ العمى ما بقى الا توصل السيارة. عوصول ابو مقداد، عوصول روق. لك يا رجل اشتهيته شي مرة بحياته يصدق بموعد. بتعرف انا بس خايف يكون لساته نايم. قمر دق له لشوف، انا ما معي وحدات، دق له. مشي. هي النغمة يا ما دابكين عليها. ابو اليمان ال my best friend. ايه يا ابو اليمان، وينك لهلا؟ وين بدي اكون؟ بالسرفيس عم وصل الجو تبعي. لك يا زلمة هلا وقتك، السيارة صارت على وصول. لك اخي ما بطول ما بطول، ليكني رح كون عنكم. يلا عم نستناك. ها ابو مقداد كثير معصب. لك لا يعصب ولا شيء، 5 وبكون عنكم وبوقع له الشيك. شيك شو؟ لا خلص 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 ما بطول، 5 وبكون عنكم. الله معك، مع السلامة مع السلامة. قال 5 رح يجي يكتب لك الشيك. شيكه كمان يخلع رقبته، وينه هو؟ ليش مستعجلين؟ كلهم 5 ملايين، بدهم كل هالتليفونات وكل هالمقرفة. أهلين خالتي.